نندو، نندو، لحظة، اسمعيني ناندو، ناندو، ناندو. بنتي، هي نسيت لك كل شيء، كل التضحيات اللي قدمتيها مشانها، وتهمتك تهم باطلة. لا تركضي وراها. لا أمي، شبكي؟ هي ناندو، انت شكلك نسيانة انه هي لما تعصب ما بتعرف حالها شو عم تحكي بالمرة. أنا لازم روح وأحكي معها. لا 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 لا، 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 أنا لازم أروح. اتركوني، بدي ما بصير هيك حبيبتي. عم لك لا تروحي. متري. ناندو، ناندو، افتحي الباب. ناندو، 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 ردي علي بترجاكي، افتحي الباب يلا. متري روحي من هون، ما بدي احكي مع حدا فيكم. ناندو انتي فهمانة الموضوع غلط، رجاء افتحي الباب، إذا ما رديتي علي رح أكسر الباب وفوت. يلا افتحي الباب، رجاء افتحي. متري، متري، ايدك مجروحة، روحي ضمدي الجرح. هلا مو وقتها آشيش، بعد عمل لك، روحي ضمدي الجرح، روحي. ماشي. ناندو، ناندو، افتحي الباب، أنا لحالي هون. ناندو رجاء افتحي الباب. ناندو، شو هذا اللي عملتيه؟ ناندو، ناندو، عادي قولي لي شو اللي صاير لك؟ ليش هيك متغيرة تصرفاتك معنا؟ وأنا كمان شايفة إنه في كتير شغلات متغيرة. أحياناً حتى بسأل حالي إذا كنت عن جد مبسوط إني رجعت ولا لكون دمرت برجعتي حياتك السعيدة آشيش. طلع الحق معي، تغيرتي كتير، بس هذا مو ذنبك نانديني. انت ضليتي مع فاسوندرا 6 سنين، طبيعي تصيري هيك. اوعك آشيش، اوعك تجيب سيرة امي بكلمة واحدة. ذنبي مو هو اني ضليت مع امي 6 سنين، بس ذنبي الاكيد هو اني بعدت عن امي من قبل.